المدينة مشكلة تواجه الأهالي والمسؤولين معا. المشكلة هذه تبدأ من دائرة البلدية التي تدعي قلة التخصيصات المالية وعمال النظافة الذين يشكون قلة الأجور وتأخرها، وتنتهي بانتقادات مجلس المحافظة لعمل البلدية. تفاصيل في تقرير أجي نصير. يبدو أن موضوع النفايات في أحياء مدينة النجف بات أشبه بحكايات ألف ليلة وليلة، حكاية لها بداية وليس لها نهاية. الشيء الوحيد الذي يمكن اعتباره جديدا فيها اتساع رقعة انتشارها أمام المنازل والمحال وحتى في الشوارع الفرعية بكل ما تحمله من أمراض وروائح وتشويهات. معديتنا بالذبان والبق والريحة، ما نعرف احنا اكو مقاول جاي يشيلها، هذه اكو مثلا بلدية مسؤولة عنها. شارع مالتنا الفرع يومية احنا بالليل نجمع الوساخة ونحرقها. الأحياء الغنية والراقية بدت في حال لا بأس به، لكن تكدس النفايات بات أكثر وضوحا في الأحياء الفقيرة والأحياء الخالية من المسؤولين. حي السلام وحي الجامعة بدت مختنقة بالنفايات والأنقاض، وبعض تلول الأزبال والنفايات شجعت النباشين على ممارسة مهنتهم المفضلة. كابسات البلدية لشوارع المسؤولين فقط، أما فقراء المدينة فحصتهم ساحبات تأتي مرة واحدة كل أسبوع بصحبة عاملين أو ثلاثة ترفع ما خف حمله وتترك الباقي إلى إشعار آخر، وما حملته يتساقط بعضه في الشوارع. كل فترة يلا يجون يشيلوها. ثانيا هي منظرها كلش رديء للمنطقة. أروح منها أجي منها، يعني كل 20 يوم كل 25 يوم كل 18 يوم تجي سيارة تكرف والأزبال مكومة. بس صور الزبالة الموجودة بالشارع وصور لها هاي الكهرباء وهاي الكابسات هسه جاي تروح لسال بيت المسؤولين. مجلس المحافظة وصف عمل بلدية النجف بالانتقائي وغير الصحيح، متحدثا عن تخصيص 6 مليارات دينار لعمليات التنظيف، منتقدا وزارة التخطيط لرفضها زيادة التخصيصات. كانت تخصيصات التنظيفات سابقا 16 مليار، خفضت إلى 8 مليارات وأخيرا إلى 6 مليارات، وهذا المبلغ غير كافي إلا لمدة 6 أو 7 أشهر. القضية الأخرى هو أيضا خلل في بلدية النجف من خلال التلكؤ الواضح في أعمال التنظيفات، وقد تكون هناك انتقائية، عمل فقط في واجهات الشوارع وفي الشوارع اللي قد يكون المسؤول بها، وهذا خلل. لجنة البلديات في مجلس المحافظة أكدت أنها قامت بحملات لرفع النفايات في بعض الأحياء، لكنها اعتبرت ذلك ليس بالحل، إنما الحل في زيادة التخصيصات، مقدرة نسبة رفع النفايات بأقل من 50%. وجدنا أكوام كبيرة من النفايات واستخدمنا الآليات الثقيلة لمعالجة هذا الموضوع الأسبوع الماضي، لكن هذا مو حل. احنا الحل الأمثل بزيادة تخصيصات مبالغ التنظيف للمحافظة. بلدية النجف بررت ما يجري بقلة التخصيصات، مؤكدة أنها طالبت بتخصيصات إضافية لتحسين عمليات رفع النفايات. كثافتنا السكانية 1,350,000 نسمة، استلمنا 5 مليارات و300، في حين نحن قدرنا 11 مليار و600 في وقتها انه كشف فني قدمنا وعدينا ما يقارب 1930 عامل، لكن هسه لحد احنا مشغلين 450 عامل، ما اعتقد يكفون مدينه بهالحجم وبعدد زياراتها وعدد زوارها ووافديها بهذا المبلغ. راجي نصير الحرة، النجف الأشرف.